الغزالات ديالي اليوم ان شاء الله مضاد حيوي. الا كنتي تحسي بالسعال، الم في الصدر، ضيق في التنفس، سيلان الانف، عندك الكحه، كتحسي بعظامك ضارينك، هاد الوصفه هذه كتعتبر مضاد حيوي رائع. زائد ما نسيتش حتى الوليدات الصغار حتى هما درت لهم الوصفه اللي درت لبنتي شخصيا، وحتى هي كتعتبر مضاد حيوي غتغنيكم على الادويه. المهم بلا ما نطول عليكم نخليكم مع الفيديو ومرحبا بكم عندي. اهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في اتم الصحه والعافيه وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم الغزالات ديالي جيت نشارك معكم تجربتي انا الشخصيه. قبل يومين كنت مريضه عيانه، حسيت براسي ماشي تلهي مع الخريف. كتعرفوا الخريف كتكوني لابسه سخون شويه، كتخرجي كتلقاي الشمس، كتدخلي كتحيدي حوايجك. المهم ضربني البرد بحالي بحال جميع النساء، بحال جميع الناس. ضربني حتى انا البرد، حسيت براسي ماشي فيه التبوريشه وعظامي كيضروني، ونط درت هاد الوصفه كتعتبر مضاد حيوي. هاد العشبه هذه اللي غنشارك معكم اليوم، شركه سويسريه كتشري 90% من الانتاج ديالها في العالم كامل، كتاخذو باش كتصاوب منه المضاد حيوي. وفي ظرف 24 ساعه الا درتي هذا المشروب في الصباح وفي العشيه، يومين نعطيك 24 ساعه غتنوضي بحال كنتي كتكذبي. الا كنتي كتاخدي مضاد حيوي من الصيدليه راه خاصك 3 ايام حتى ل 4 ايام عاد باش كيبدا الجسم كيتفاعل معاه. اما مع هاد الوصفه اللي غنعطيك اليوم ان شاء الله، الا كنتي كتعاني من الزكام، الكحه، الحساسيه، الربو، كتنظف الجهاز التنفسي، زوينه بزاف للناس اللي عندهم رائحه الفم الكريهه لانها كطهر المعده. المهم غزالات ديالي بالنسبه للعشبه، وهي عشبه اليانسون او نجمه الارض. على هاد الشكل هذا كتكون الشكل ديالها عشبة اليانسون او نجمة الارض، كتعتبر مضاد حيوي طبيعي البنات. غنشارك معكم واحد المشروب اللي اكثر من رائع، غديروه وغترجعوا تشكروني وترحموا لي الوالدين على هذا المشروب هذا. انا فين كنحس براسي ماشي تلهي، خصوصا كيف قلت لكم فصل الخريف والشتاء كندير هذا المشروب، وبحال الحمد لله بحال كنت كنكذب وقلت ضروري مادام انا كنت عيانه وصوبته البارح والحمد لله اليوم نط بخير وعاودت صوبت اليوم، شاركت معكم اللي صوبت اليوم. وبالنسبه للبنت ديالي حتى هي راه كنضربها البرد والكحبه وتا هي نفس الشيء. مهم صوبت لها واحد المشروب للاطفال وغنشاركه معكم حتى هو في هذا الفيديو هذا. الحمد لله اللهم لك الحمد، مكونات طبيعيه، والاهم انه فيه 2 المكونات فقط. المهم بلا ما نطول عليكم نخليكم مع المكونات ومرحبا بكم عندي. اليوم ان شاء الله غنحتاجوا للبديانه او لليانسون النجمي او لنجمه الارض. اش غنقول لكم البنات؟ فوائدها لا تعد ولا تحصى، علاج ومضاد حيوي طبيعي فعال للكحه، نزلات البرد، طرد البلغم. غنشارك معكم الوصفه اليوم واحد وانتم غتكرروها لثاني يوم. المهم غناخذوا تقريبا واحد 5 حبات من نجمه الارض، غناخذوا واحد الكاسرونه وغنضيفوا ليها 5 الحبات ديال نجمه الارض. وصفه سهله واقتصاديه، والاهم انها فعاله ومفعولها قوي. وغنحتاجوا 4 فصوص من الثوم، يكون الثوم الاحمر، من الاحسن ما يكونش الثوم الابيض، يكون الثوم الاحمر. والثوم كيساعد على علاج التهاب الرئتين اللي كيؤدي الى ضيق التنفس، وهو مضاد حيوي للاعضاء الجهاز التنفسيه، كيحارب البكتيريا والفطريات والفيروسات. غنقيوهم وغنضيفوهم على هذوك حبات اليانسون. وهاد الوصفه مجربه مني شخصيا وناجحه، والنتائج ديالها مضمونه البنات. غير ديروها ورجعوا دعيوا معايا ورحموا لي الوالدين على هاد الوصفه هذه، ما كتخطانيش في فصل الخريف والشتاء. وغناخذوا واحد الطريف ديال الزنجبيل يكون طري. الا ما عندكمش الزنجبيل طري ديروا الزنجبيل بودره. الزنجبيل كيمنع العدوى للجهاز التنفسي وامراض الحلق، انسداد الشعب الهوائيه. في عناصر مهمه بحال مضادات الاكسده، المعادن، الزيوت الطبيعيه اللي كتعالج المشاكل الصحيه للجهاز التنفسي. صافي، وغنضيفوا عليها 2 كيسان يكونوا كبار ديال الماء، وغنغطيوهم. ضروري البنات ما تغطيوهم باش دوك الزيوت الطياره كاملين اللي في المكونات تبقى لينا في الماء. المهم غنحطوهم تحت عافيتكم المهيله لمده 10 دقائق. ما تعريوش عليهم، انا عريت غير وريتكم، نتوما ما تعريوش. من بعد ملي كتحيدوه من فوق النار كتاخذوا واحد الكاس وكديروا فيه واحد الشريحه ديال الليمون حتى هو راه ممتاز لنزلات البرد. وغتخوي عليها داك المكونات وهو مازال سخون، وغتغطيه داك الكاس. واللي باقي عندنا راه الكاس، يعني غيبقى لنا كاس، يعني حنا في النهار غنشربوا 2 كيسان.
كنتمنى انكم تكونوا فهمتوني البنات. وبالنسبه للكاس كتغطيه، من بعد ملي كتغطيه هاد اللي بقى احتفظي به ملي غتبغي تستعمليه، دفيه غير شويه وديري واحد الشريحه ديال الليمون وخوي عليها وغطيها وخليها حتى كطلع ديك الليمون ديالها. خليكم معايا نشرح لكم اكثر. المغزله ديالي بالنسبه للمشروب غتخليوه حتى كيدفى، ما تشربيش هو سخون، خليه حتى كيدفى. غتشربي كاس مع الصباح قبل الفطور، وكاس ملي تبغي تنعسي، حتى تبغي تنعسي وشربي كاس ونعسي. وان شاء الله بهذا المشروب هذا في ظرف 24 ساعه الا كنتي كتعاني من الزكام، الحساسيه، الربو، الا عندك الم في المعده ديالتك، كيطهر لك الجهاز التنفسي، زوين بزاف. غتشربي منه غير يومين وغتشوفي انت راسك كيفاش غتحسي. من اول نهار، من اول استعمال غتستعمليه، اول نهار غتحسي بواحد الفرح وغتحسي بالجسم ديالك بديتي كترجعي القوه ديالته. بالنسبه للمشروب غتشربيه مع الصباح ومع الليل، ودابا غنشربو معاكم. مذاقو زوين، هذيك نجمه الارض اولا اليانسون كتعطي واحد المذاق زوين حلو، يعني ماشي مذاقو خايب اللي ما غتقدريش تشربيه. وكيطهر حتى المعده الا عندك حتى رائحه الفم الكريهه، راه ما كتبقاش مع هذا المشروب هذا زوين بزاف. غديروه وغترجعوا شكروني وترحموا لي الوالدين على هذا المشروب. ودابا ان شاء الله غندوز باش نشارك معكم الوصفه الرائعه لعلاج السعال والزكام عند الاطفال، غتغنيك عن الادويه. مرحبا بكم عندي، خليكم معايا لنهايه الفيديو. غنحتاجو لجوج حبات ديال المندالين، غتشديهم غتقشريهم، غتحيدي ديك الجلده ديالتهم. وبالنسبه لهاد الوصفه هذه وصفه تقليديه وناجحه ومضمونه ومجربه لعلاج الكحه والزكام، كتنظف الجهاز التنفسي وكتعالج نزلات البرد. وبالنسبه للبرتقال راه كيعالج السعال وكيطرد البلغم من الصدر. غتنقيهم وغتقشريهم، غتحيدي ليهم ديك الجلده ديالتهم، وفي نفس الوقت غتحيدي حتى دوك الخيوط اللي كيكونوا لداخل حتى هما غتحيديهم صافي. وغتاخدي واحد الكاسرونه وغتحاولي تفكي البرتقال هذاك المندالين، تفكيه حبات من الاحسن باش هكا كيجينا ساهل ملي غنبغيو ان شاء الله نكملوا العمليه ديالتهم. بالنسبه لهاد الوصفه للصغار، للصغار، للمرضع، للحامل، ديري هاد الوصفه لوليداتك صغار. كيف ما كانت الحاله اللي وصلتوا ليها من الكحه والسعال والانفلونزا خصوصا في هذا الجو البارد، هاد الوصفه غادي تغنيكم على الادويه. وغناخذوا 4 حبات او 4 فصوص ديال الثوم، حتى هو يكون ثوم احمر، غتخليوه بالقشره ديالته، ما غتنقيوه حتى شي حاجه. وغتضيفوا عليه كاسونس كبير ديال الماء، تقريبا 350 مليلتر ديال الماء. وضروري كنقول ديما تغطيو اي حاجه بغيتو تصوبوها، غطيو باش دوك الزيوت كاملين طياره اللي كيكونوا في المكونات يبقاو لينا في الماء. بالنسبه لهاد الوصفه هذه غتخليوها في البوطه حتى كينشف داك الماء تماما، كيبقى عندنا تقريبا غير واحد 2 معالق كبار ديال الماء. ها نتوما شوفوا، ها نتوما كنوريكم غير دوك 2 معالق اللي بقاو لنا ديال الماء. اشنو غنديروا؟ غناخذوا الصفايه وغنبداو نصفيو، وفي نفس الوقت كتمعسوا داك الثوم وداك البرتقال، كتمعسوه مزيان باش كتخرجوا كاع دوك الفوائد وداك اللب اللي كيكون فيه الداخل، لان الثوم طاب معانا والبرتقال حتى هو طاب. بالنسبه لهاد الوصفه تاخذ الحوامل، المرضع، النساء، الرجال، الاطفال صغار، ممتازه ليهم، ممتازه. هاد الوصفه مجربه مني شخصيا ومجربه كيف ما كانت الحاله اللي وصلتوا ليها من الكحه والسعال الانفلونزا خصوصا في هذا الجو البارد. غديروا هذه الوصفه وغادي تغنيكم على الادويه وغترجعوا تشكروني وترحموا لي الوالدين. اهم حاجه جربوا الوصفه وعاد باش بارطاجيوها. المهم، وبالنسبه للمكون اللي غنضيف عليه، الا كان عندكم العسل النحل الغني عن الفوائد ديالو لا تعد ولا تحصى، الا عندكم استعملوه، ما عندكمش بلا ما ديروا. انا عندي متوفر، عندي كنضفت منه واحد المعالقه كبيره، الا ما كانش بلاش، انا غير حيت متوفر عندي. اما انا بعض المرات راه كنديروا لوليداتي هكا. في العام اللي فات كنت درتو ليهم بلا عسل، ما كانش عندي العسل درتو ليهم بلا عسل. المماغزلات ديالي. وبالنسبه لطريقه الاستعمال انا غنعطيها لبنتي قدامكم. انا مريضه وما غنشرب لها الدواء حيت كنكحب بزاف وكتوقع لي هنا بعض الحاجات كتنسق ليا هنا شي حاجه،
وكنقرب وكتطرد ليا. وهذا زوين كيعجبك؟ اه يلا بالشفاء، يلا بسم الله. تسنى غير قالك اش غندير يلا ايديا. يلا ها بالشفاء. برافو. يلا نزيد حيطه اخرى، صافي حيطه اخرى. يلا بالشفاء. وهذا راه كيدي معكم لمده 3 ايام، يعني 3 ايام ملي تبغي تنعس عطيه ليها بشربو تمشي تنعس. يلا حبيبتي سيري تنعسي، يلا تصبحي على خير. دير لهم باي باي. باي باي. انا غنمشي نعس. المهم الغزاله ديالي بالنسبه للوصفه غتحتفظي بها في الثلاجه، مده الصلاحيه ديالها 3 ايام. انا راه عطيتها لبنتي ومازال غنعطيها لولدي حتى هو يشربها، لانها زوينه كتقوي المناعه. وانتم حاولوا في هذه الفتره اللي الوليدات ديالكم يكونوا مرض اولا فيهم حتى هما السعال ولا ضاربهم البرد، حاولوا تفاداو لهم السكريات والسعاطه، لان السكريات كتضعف المناعه ديالتهم. حاولوا ما تعطيهمش لا شيبس لا سكريات لا حلويات لا سقاطه لا بيموات لا حتى شي حاجه. خليكم على الماكله ديال الدار صافي، باش هكا كتقوي المناعه ديالتهم. واعطيهم معالقه كبيره في الليل حتى كيبغيو ينعسوا، اعطيهم معالقه من هذه الوصفه هذه. وهذا هو نهايه الفيديو. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، والفيديو ما يوقفش لعندكم، وتبارطاجيوه مع الصحاب والخوت والحباب باش هكا تعم الفائده على الكل. وان شاء الله نطلعوا في فيديو جديد وفي وصفه جديده، ومع السلامه. بوسه كبيره ليكم، والله يشافيكم اجمعين.